ينجم البو يكتب حاجة لولده وبعد يرجع فيها؟ فما حاجة في القانون التونسي اسمها الهبه، وهي انه واحد يكتب لواحد اخر ارض ولا دار ولا كرهبه ولا commentaire، وبطبيعة الكاتب هذا ما يكون كان عند عدل الاشهاد. مثلا تمشي انت وبوك لعدل الاشهاد، تعملوا ورقة يكتب فيها انا نعطي كرهبتي اللامبورجيني لولدي، تصحوا الناس الكل وكاو مبروك عليك اللامبورجيني خويا، ان شاء الله تخدم لك في كياسات تونس برك. لهنا يجي واحد نيتو صافية ويقول لي ايه القانون جي تو بعد ما خديت الكرهبه، ينجم يجي نهار ويبطل يقول لي رجع لي لامبورجينتي. اول حاجة خويا الغالي صدقت انت لامبورجيني c'est bon، juste مثال راهو خويا، ان شاء الله تجيب حتى خير منه. ثاني حاجة ايه ينجم يرجع في الهبة اما في حالات معينه، مثلا كيف انت تولي نهار كل سهريات وخرجات وما عادش لاهي بيه و même pas معبرة، والا الدنيا تطيح بيه وتولي اموره المادية ما تعجبش، والا شد عندك مليح خويا الغالي يجيب طفل اخر ويحب يخمم بك يعطيه هو الكرهبه. لو نحكي على اي واحد مش بالضرورة ابوك، يعني هكا القانون جي ما عندش نعدي حياتي كل هكا، انا عندي كرهبه ما عنديش كرهبه. خويا الغالي مش قلت لك لا تقلق، اجاني في ستوريات الانستغرام تنقول لك باش تعمل.